السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد إن شاء الله. غادي نشوفو اليوم لو كونت et le principe de la partie double. غادي نبداو لا فيديو ديالنا بلو كونت et le solde et les typologies des comptes. إذا بسم الله على بركة الله. Le compte est un document qui sert à enregistrer les opérations réalisées par une entreprise. Le compte est un tableau qui comprend deux parties identiques distinctes. إذا لو كونت هو واحد الدوكيمون كنسجلو فيه لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز à partir دي بيس كونطابل. هاد الدوكيمون هو عبارة على واحد الطابلو كيتكون من دو بارتي، يعني هاد لي دو بارتي عندهم علاقة تطابق، يعني واحد لا بارتي كتكمل لوطخ بارتي. لا بروميير بارتي ريزيرفي aux emplois كنسميوها لو ديبي، et la deuxième partie réservée aux ressources وكنسميوها لو كريدي. après عندنا لو solde. Qu'est-ce que ça veut dire le solde? Le solde d'un compte est la différence entre le total des sommes inscrites au débit et le total des sommes inscrites au crédit. Donc le solde هو الفرق بين total débit et total crédit. أو بمعنى آخر يعني إلا جمعنا total débit ونقصنا منه total crédit كنلقاو ان ديفيرونس كنسميوه le solde. Si le total du débit est supérieur au total du crédit, le solde est débiteur. يعني إلا لقينا التوتال ديبي كتر من التوتال كريدي كنقولو عندنا السولد ديبيتور. الوغ هاد لو سولد كنديروه في الكريدي باش يكون عندنا ليكيليبر. Et si le total du débit est inférieur au total du crédit, le solde est créditeur. يعني في حالة إلا كان التوتال ديبي أقل من التوتال كريدي لو سولد est créditeur. دونك خصنا نديرو هاد لو سولد في لو ديبي بوغ ليكيليبر. وفي الحالة الأخيرة إلا كان عندنا التوتال ديبي كيساوي التوتال كريدي كيكون عندنا لو سولد زيرو، كنقولو لو كونت اي نول. الوغ فاش كنديرو اون اوبيراسيون في لو ديبي كنقولو débiter un compte. C'est quoi débiter un compte? C'est enregistrer une somme à son débit. وملي كنديرو شي اوبيراسيون في لو كريدي كنقولو créditer un compte، c'est-à-dire enregistrer une somme à son crédit. وملي كنسجل شي مونطون سوا في الكريدي اولا في الديبي هاد لوبيراسيون كتسمى امبوتاسيون. اذا كيفاش كنخدم لو كونت ديالي؟ Il existe plusieurs façons de tenir un compte, mais quelle que soit la présentation, le compte doit contenir les informations suivantes: les dates des opérations, le libellé des opérations, le montant imputé et le solde. Ces informations sont utiles au contrôle et à la demande d'explication. Donc quelle que soit la présentation ديال هاد لو كونت خص ضروري توفر فيه واحد المجموعة ديال العناصر. عندنا اولا لا دات دوبيراسيون، يعني لا دات اللي وقعت فيها هاد لوبيراسيون او اللي درنا فيها هاد لوبيراسيون. ثانيا لي بولي دي زوبيراسيون، يعني لا ناتور ديال هاد لوبيراسيون اللي درنا، واش اشا او لا فونت، يعني دو كوا ساجيتيل. ابري عندنا لو مونطون امبوتي، هو المونطون ديال لوبيراسيون كنجيبوها من لا فاكتور او لا البييس كونطابل. وفي الاخر كنحسبوا لو سولد ديال هاد لو كونت، واش سولد ديبيتور او لا سولد كريديتور، باش كوم سا نعرفوا لو مونطون ديسپونيبل ديال هاد لو كونت à la fin de la période. اذا بعد ما عرفنا شنو هو لو كونت وشنو هو لو سولد et la tenue d'un compte، دابا غادي نشوفوا les typologies des comptes. Il existe trois types de présentation de compte. Donc premièrement on a le compte à colonne séparée, deuxièmement on a le compte à colonne mariée, et troisièmement on a le compte schématique كنرمزوا ليها بلا lettre T. Donc غادي ناخذوا un petit exemple باش نفهموا شويه اكثر. Les opérations suivantes ont été réalisées en espèces. Le 1er octobre, avoir en caisse solde à nouveau 5000 dirhams. Le 2-10, achat de marchandises 2000 dirhams. Le 8-10, vente de marchandises 1000 dirhams. Le 9-10, achat de fournitures de bureau 800 dirhams. Le 10-10, vente de marchandises 2000 dirhams. Le 11-10, règlement d'électricité 200 dirhams. Le 20-10, règle les salaires du mois 500 dirhams. Travail à faire, présenter le compte caisse selon les différents types.
دونك هاد لي زوبيراسيون كاملين اللي عندنا درناهم اون اسبيس، يعني دابا غادي نشوفو لو كونت كاس. اذا غنشوفو البريزونطاسيون الاولى ديال لو كونت كاس ا كولون سيباري. اولا علاش سميناه ا كولون سيباري؟ حيت قسمنا لي زوبيراسيون اللي درناهم في الدي بي بوحدهم و لي زوبيراسيون اللي عندنا في الكريدي بوحدهم. دونك هذه هي البريزونطاسيون ديال لو كونت كاس ا كولون سيباري. اول اوبيراسيون كما كتشوفوا لو انديس solde à nouveau. Qu'est-ce que ça veut dire solde à nouveau؟ يعني لو solde، يعني لو solde disponible اللي ديجا راه عندنا في لاكيس، يعني عاد زدنا عليه دوطخ اوبيراسيون. دونك شنو هما لي زوبيراسيون اللي كنديرو في الدي بي وشنو هما لي زوبيراسيون اللي كنديرو في الكريدي؟ لي زوبيراسيون اللي كنديرو في الدي بي هما لي زوبيراسيون اللي كيدخلوا لينا الفلوس، و لي زوبيراسيون اللي كنديرو في الكريدي هما لي زوبيراسيون اللي كيخرجوا لينا الفلوس، يعني كوم لي شارج. اولا كما كنعرفوا بان لو كونت كاس جامي لو سولد ديالو يكون في الكريدي، يعني لو سولد ديال لو كونت كاس ديما كيكون في الدي بي. سي بور سا درنا لو سولد ا نوفو 5000 في لو دي بي. اي ابري كنامبوتيو شاك اوبيراسيون في لا كولون ديالها، سوا في الدي بي او لا في الكريدي. دونك اول اوبيراسيون عندنا achat de marchandises 2000 درهم. واش هاد لاشا سي اون سورتي دارجون او لا سي اون اونتري دارجون؟ هاد لوبيراسيون سي اون سورتي دارجون، اذا هاد لوبيراسيون هادي ديال لو كريدي. دونك كنديرو هاد لو مونطون في لو كريدي. عندنا لو فونت دو مارشانديز سي اون اونتري دارجون في لو دي بي. عندنا achat de fourniture de bureau سي اون سورتي دارجون في لو كريدي. فونت دو مارشانديز هادي سي اون اونتري دارجون، بعنا ودخلنا الفلوس، دونك سي اون اونتري دارجون في لو دي بي. رèglement d'électricité خلصنا الضو، دونك سي اون سورتي دارجون. دونك هاد لو مونطون هذا il doit imputer au crédit. Régler les salaires du mois 500 dirhams هادي سي اون سورتي دارجون حتى هي غادي نديروها في لو كريدي. دونك بعد ما درنا لامبيتاسيون دو شاك اوبيراسيون كنحسبو في الاخر لو سولد. اش كنديرو؟ كنجمعو التوتال دي بي اللي هو 5000 درهم بلس 1000 درهم بلس 2000 كتعطينا 8000 درهم، وكنقصو منها l'achat de marchandises 2000 dirhams, achat de fourniture de bureau 800 dirhams, règlement d'électricité 200 dirhams, règlement de salaire 500 dirhams. La différence بيناتهم هو 4500. هاد 4500 هو لو سولد. هذا لو سولد سي ان سولد ديبيتور. علاش؟ حيت لو توتال دي بي كتر من التوتال كريدي. دونك باش نيكيليبريو هاد لو كونت ديالنا كنديرو هاد 4500 كنديروها في لو كريدي، باش كومسا كيكون عندنا التوتال دي بي 8000 درهم و التوتال كريدي كيكون عندنا 8000 درهم. اذا دابا غادي نشوفو لا دوزيام بريزونطاسيون ديال لو كونت كيس ا كولون ماريي. علاش سميناه ا كولون ماريي؟ حيت كنجمعو كاع لي زوبيراسيون ديالنا اللي درناهم سوا اشا سوا فونت، يعني سوا سورتي دارجون او لا اونتري دارجون، كنديرهم في واحد لا كولون وكنبقاو امبوتيو سوا في لو دي بي سوا في لو كريدي. كما كتشوفوا معايا اول حاجه كنديروها لو سولد اللي ديجا كان عندنا اللي هي 5000. لا دوزيام اوبيراسيون achat de marchandises كما قلنا سورتي دارجون في لو كريدي. Vente de marchandises, c'est une entrée d'argent, le montant doit être imputé au débit. La troisième opération, achat de fourniture, c'est une source d'argent, donc on y doit le crédit. Vente de marchandises, entrée d'argent, le débit. Règlement d'électricité au crédit. Règlement de salaire, source d'argent, le crédit. Et la différence qu'il y a entre le compte à colonne séparé et le compte à colonne marié, c'est que le compte à colonne séparé كنحسبوا له solde حتى كنساليو les opérations ديالنا كاملين. Par contre le compte à colonne marié chaque opération كنحسبوا له solde. كما كتشوفوا معايا chaque opération كنحسبوا له solde ديالنا. وهاد البريزونطاسيون très efficace pour le contrôle. وفي الاخر عندنا البريزونطاسيون الاخرى هي الكونت شيماتيك اللي كنرمزوا ليها بلا لتر تي. كما كتشوفوا معايا كنديروا لا ناتور دو كونت و لي زوبيراسيون دونطري دارجون كنديروهم في الدي بي اي سورتي دارجون كنديروهم في الكريدي، وفي الاخر كنحسبوا لو سولد. الا كان لو سولد ديبيتور كنديرو في الكريدي باش كان ايكيليبريو، و الا كان السولد كريديتور كنديروه في الدي بي بور توجور ايكيليبري.
دابا غادي نشوفو لو فونكسيونمون دي كونت دو بيلون دو لاكتيف اي دو باسيف، بمعنى كيفاش كيخدمو هاد لي كونت هادو. Les comptes de l'actif du bilan augmentent au débit, c'est-à-dire lorsqu'ils sont débités, et diminuent au crédit, c'est-à-dire lorsqu'ils sont crédités. يعني هادوك لي كونت ديال l'actif du bilan ديما كيكونوا دي كونت ديبيتور، يعني دائما كيتزادوا في الديبي، وملي كينقصوا لينا في لو كريدي. اي باغ كونتر لي كونت دو باسيف، راه هاد لي كونت دو باسيف هما دي كونت كريديتور، يعني كيتزادوا لينا في لو كريدي وكينقصوا لينا في لو ديبي. ناخدو باغ اكزومبل لو كونت ماتريال دو ترونسبور، هذا سي ان كونت داكتيف ايموبيليزي. Ça veut dire فوقاش ما شريت شي ماتريال دو ترونسبور راه هاد لوبيراسيون كنديرها في لو ديبي، وفوقاش كنديرها في لو كريدي ملي كنبغي نبيع او كنخرج هاد الماتريال. اذا هاد لو كونت ديال لو ماتريال دو ترونسبور اللي هو سي ان كونت داكتيف ايموبيليزي راه كيتزاد في الديبي وكينقص في لو كريدي. وإلا خدينا باغ اكزومبل لو كونت فورنيسور اللي هو سي ان كونت ديال باسيف سيركولون، هاد لي كونت ديال الباسيف راه كيتزادو في الكريدي وكينقصوا في لو ديبي. باغ اكزومبل ملي كنشريو على لو فورنيسور ديالنا، هاد لي زوبيراسيون كنسجلوهم في لو كريدي، وملي كنخلصوه كنقصوهم من الديبي، يعني لي كريدي ديالنا لي ديت كيتزادو في لو كريدي، وملي كنخلصوه راه كنقصوه هادوك لي ديت، دونك هذاك لو مونطون كينقص لينا في لو ديبي. اخواني اخواتي، حتى لهنا نكون وصلنا على نهايه الفيديو. ما تنسوش تدعمونا وتشجعونا لتقديم المزيد ان شاء الله. الى اللقاء.